طيب علشان الكومنت ده اتكرر كتير، تعالوا نحسم الجدل في النقطة دي يا جماعة مع بعض. أول حاجة، في اختلاف ما بين تقويات الرقبة علشان الرقبة، وفي فرق ما بين إنها بتزود تحمل تلقي اللكمات بالنسبة لمنطقة الاتزان الموجودة في المخ. دي نقطة ودي نقطة. إيه النقطة الأولى؟ تقويات الرقبة بتقوي العضلات والأربطة المحيطة بالرقبة علشان لما تتلقى لكمات او تاخد لكمات في وشك ما يوصلش ان يحصل تمزق في الاربطه لما تيجي ضربه قويه فتلوح المنطقه دي او يحصل تمزق في المناطق دي. فبالتالي ودي بتظهر على فكره في الاوزان فوق يعني من اول المتوسط فوق المتوسط لغايه الاوزان الثقيله بتبقى اللكمات بقت قويه، فاللكمه ممكن يعني يحصل تمزق منها. فبالتالي تمرينات الرقبه بتبقى علشان ان الرقبه لما تاخد لكمات قويه زي دي تبقى العضلات عندها القوه والقدره انها تقاوم ده، فما تتلوحش قوي او ما تتمزقش مره واحده. ملهاش اي علاقه بفكره ان انت مركز الاتزان عندك بيزيد التحمل بتاعه. والدليل ان احنا شفنا قبل كده لقطات كتير ملاكمين خدتهم الجلاله والايجو على الحلبه، فراح منزل ايده ومنشف رقبته وداخل على الملاكم اللي قدامه يقول له اضرب، فيقوم الملاكم اللي قدامه ضارب فيقوم واقع. ها، ما هو منشف اهو بقى وعضلاته قويه ومشدوده وبتاع، بالاضافه لانك اصلا هتلعب ازاي وانت عضلاتك مشدوده؟ يعني واحد عامل كده وداخل بيلعب وهو كده، اول حاجه انت بتستنزف طاقتك بسرعه، ثانيا انت هتركز ازاي وانت بتلعب؟ فملهاش علاقه. يبقى اذا تقويات الرقبه هي لتقويه الاربطه والعضلات المحيطه بالرقبه علشان تحمل اللكمات ان الرقبه ما تتمزقش وما تعرفش ان انت تكمل الماتش. اما مركز الاتزان ملوش حاجه انها تقويه او ملوش حاجه انها تزيد التحمل بتاعه. جينات من الدرجه الاولى، انت بتبقى مخلوق كده. الحاجة التانية، احنا بنحاول كلنا كملاكمين سواء كان عندنا الجينات دي او ما عندناش، بنحاول دايما ان احنا نقفل على وشنا علشان نحفظ المناطق بتاعة الاتزان من انها تتصاب. دي كل النقطة دي. اتمنى تكون الرسالة وصلت واتمنى اكون فدتكم. اشوفكم في حلقة جديدة.